عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كم تصنحون نزقوان زدلنا زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي علم لخويان مع قناة زيناتات زوجهم أمونات وانا وحابريتاتات بهجوز نقبت حكم نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدو الملكة متواقع يترسعوم أبكينات ماخلاي مبراق داو سمين كوريا كم زترخبو تحبير لهم سمين كوريان إيران عتوبو تادر أو ركب كم زلوان زفلت كوينو نزس يعبو مرح سمين كوريا كيم جونغ أون بسقطة بدحريت كوينوم إيران بزل على خونتات يحجزوا كم زلو تتأبتيبو لهم إيران تتكامل لهم زلا أبزح مسائلات كاب سمين كوريا زمت زلو كم زخونون تتأبتيبو لهم أز بزمل كاتب بسفيح تنتانزوات أخوينو بسفيحو زسمعكم حابريتا كليوم سمين كوريا أبكينات مهلوا تخوينات كالي ملكع كحس كقبري بزبل وانت ساقيلهم زر حابريتاتات زسمعكم كخونيم بتخالي وقم بريزانت أمريكا دونالد جي ترامب تمالي اترقم وشمت هرمز كفتوه تزي كوينو حاوي كبلعاكم بزبل نإيرانوان ملغت زحلفو خوينم إيران بوغانا زقر ملسي بالام وتادروان جنرالات إيران بليتي أبزهابو مقلتي متابو بهرمز كفتوه نزبلو بريزانت ترامب اتمفتح تأفيو سيئنا نعانت مفتح رخيب كهابنا نخن كفتو كبلو تسمع مالوم بتخلي وقم بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب نزفن وزلو مفرارحين إيران لوم ليتي أبزابو تملسي نحنا ون ترى زي فلت سربرايز نا أمريكان إسرائيل أدالينا لنا عالمناتكم متقعت ترح زي كونس ناتنا ترى زي فلت سربرايز كتريا كبلو تزاريبو مالوم وتادروان جنرالات إيران مقلتي ذهبوا خوينهم بزرزر كسمعكمين بتخلي وقن أب أمريكا أبلع البريزيدنت ترامب تغطي حيلالو تبايلولهم حدا أبال كونغرس بزعبات قداي زوج وحبريتاون كتسمعوا ويخم إذا خون الأوان إيران متقعتها ما خلاي مبرق إن حيلة تركبالم أبكة ما هيفا إسرائيل ون كبير متقعت كم زفنو التملخيت لهم بزرزر تسمعوك خونيم أمودات هاد ما بزعبا سراويت إرتراز وتحابريتالهم نابخم قبله حابيرنا نكتاتل بفلمام إيران كاب أمريكان إسرائيل نزور دازلو متقعتي أبتهبو زلعت أفاو قبر ملسين كاب روسيا كساب سمين كوريا مشارختام بحبو يحجز كم زلوات سمع لهم قدم حجي روسيا وتادروا علاماتات تهبا لا بزبل بسفي حوالكوات تسمع كم ناي سمين كوريا قنا يكونن سمين كوريا بزمل كزوت حبريتا كم زملختهم مراحل سمين كوريا كيم جونغ أون نيران بناي مسائل عقمن ناي مسائل سرعة يحجزوا كم زلو تتصبتي بلهم فوكس نيوز حزو أبزو حبريتا كم زتصبون تداخوينو أبلعلنا إسرائيل أمريكان علاماتات زنبو زلون إيران علامات قبرو بالستيك مسائلات أتاقند منجي سمين كوريا كبلي قلتم سمين كوريا مشارق تازخونت إيران أب حمق معتي أيدر بيتان زبالة خوينو بركت زبالو مسارحيتات تهبال لاوني للوم نزو سيعبو جورساليم بوست أبزو تقونايتن تانت أب كم زقلتو مبزحت عقور بالستيك مسائل إيران بغتتا كاب سمين كوريا يمت مهلاو قليت لهم سمين كوريان إيران عتوب زخونا وتادراو شركنا كم زلون كرم حجز تحبر خوينو كساب حجي مراح سمين كوريا كيم جونغ أون بزعبا تقجت سقطها مريض أمنيرم زخون خوين قنا سمين كوريا مشارختا إيران بحبو بزلع على خونتات بمسارحن سنكن عدكن تحجزا كم زلم زملختو تصابات وصي مالهم نزس يعيبو بزعبا تقداي سفيح تصاب حيزن زوصا مرخب تحافاشات أمريكا إيران سمين كوريا عتبو تادراو ركب كم زلون حجز تجمر كم زي كونن قدم عامتات زجمر كم زخونن قليص أنالوم بفلاي إيران التفريو مسارحيتات كابنوي عامتات تحيزا بناي سمين كوريا ناي مسائل سيستم زتسرعو كم زخونو بمقلات مدقاف حادش نغر يكونن مخنياتو سمين كوريا كاب أمريكا كوردن يتبلو سقاتا لوا لومن إيران انتهاري موما صباح معربايان بحبر قابل عليك وفريم زبل التحساسبه سلازلوا ني إيران محجازات تثبيت زقبرولن تجمعتني لنا لوام بروفيسور بروس فيكتول نفوكس نيوس أبزهاب ومبرهيم سمين كوريا أبز جنك أوان نيران كترد آكم تخيل نتصورن تثبيتن زقبرولن يبزبل دحر مقلاتهم ازن كلتا مشارخ هاجرات عتب زخونه وتهدرا وركبالون بزل عالم ميستر انا ترخبا ازيم كبرتي متقعتات إيران نختفصم زخالتا سمين كوريا كبلو تسمع مالهم اتم بروفيسور وسيغو من تزاربو سمين كوريا مسارح خوينات بزتفلالي اكلات اتفر خوينا إيران دما كفليتان سمين كوريا بترا غنزب وي دما بغازيا تفصمو يلمالهم بامريكان نوي عوان اقدا تنبيرلون
ዝጸንሓ ክልቲአን ሃገራት ናይ ጸላይ ፈታዊ ብዝብል መሳርሒታት ብሓባር ከበልጽጋ ዝጸንሓ ኮይነን ሕጂ ኣብ ጭንቂ እዋን ድማ ሰሜን ኮርያ መሳርሒታት ኣጽዒና ብዝለዓለ ፍጥነት እናጋዓዘት ትርከብ ኢሎም ኣለዉ። እቶም ተንታኒ ከም ዝብልዎ እንተኮይኑ ሕጂ ኣብ ናይ ጭንቂ እዋን ዘይኮነስ ቅድም ክብልውን ኩሉ እቲ ኢራን ከተፍርዮን እትረኽቦን ዝጸንሐት ስርዓት ሚሳኤል ብናይ ሰሜን ኮርያ ሓገዝ ዝካየድ እዩ ክብሉ ገሊጾም ኣለዉ። ብፍላይ ድማ ሙስዳን ዝተሰመየ ሚሳኤል ከም ዝበልዎ እንተኮይኑ ኣብ ቀረባ እዋን ኣብ ከባቢ ማዓስከር ሰራዊት ዲያጎ ጋርሻ ዝተተኮሰን 3800 ኪሎ ሜትር ዝውንጨፍን ናይ ኢራን ሚሳኤል ሙስዲን ዝተሰመየ ናይ ሰሜን ኮርያ ምህርቲ ምዃኑ ብምግላጽ ኢራናውያን ካብዚ ሚሳኤል 19 ዝኣኽሉ ካብ ሰሜን ኮርያ ብምዕዳግ ቅድሚ 15 ዓመታት ተቐቢሎም ነዚ ዓቕሚ ዝሃነጽዎ ኮይኖም እዚ እውን ብዝለዓለ ኩነታት ኩዙን ኣጽዋር ከም ዘለዎም ኣረጋጊጽልና ኣሎ ክብሉ ገሊጾም ኣለዉ። እቲ ኻሊእ ኢራን ዝተዓጠቐቶ መሳርሒ ድማ ኪያምን ንዱንግን ዝተሰመዩ ሚሳኤላት ኢራን ኣብ ጎረቤት ወሽመጥ ዓረብ ናብ ዝርከቡ ናይ ኣሜሪካ ዕላማታት እናተኮሰቶም ዝርከቡ ናይ ሓጸርቲ ርሕቀት ባለስቲክ ሚሳኤላት ብሓገዝ ሰሜን ኮርያ ኪያም ሲስተም ዝተመስረቱ ኮይኖም ካብዚ ብዝሓለፈ ኢራን ዝተዓጠቐቶ ሻብ 3 ዝተባሃለ ሚሳኤል ናይ ሰሜን ኮርያ ንዱንግ ሚሳኤል ዝዓይነቱ ከም ዝኾነ ብምግላጽ ናይ ሰሜን ኮርያ ሓገዝ ብዝለዓለ ኩነታት ኣሎ ኢሎም ከም ዝኣምኑ ገሊጾም ኣለዉ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ጄ ትራምፕ ኢራን መጻብ በሆርሙዝ ክትከፍት ጸርፊ ኣሰኒዩ እናፈራረሐ ይርከብ። ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ኢራን መጻብ በሆርሙዝ ንኹለን መራኽብ ክትከፍት ንዝህቦ ገደብ ግዜ እንተዘይተሰማሚዓ መመንጨዊ ሓይሊ ኤሌክትሪክ ድንድላትን ኢራን ከም ዝዕኑ ዘፈራርሕ ጸርፊ ዝሓዘ ጽሑፍ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢ ዘርጊሑ ይርከባሎም። ነቲ ኣቐዲሙ ሲኦል ከም ዘውረደሎም ተሓኒ ዝነበረ እኳ እንተደገሙ ምስ ቴህራን ስምምዕ ንምብጻሕ ግን ጽቡቕ ዕድል ከም ዘሎ ንማዕኸናት ኣሜሪካ ክገልጽ ይስምዓሎም። ኢራን ነቲ መጠንቀቕቱ ሓልፋይ ዘይብሉ ርቡሽን በሃምን ክትብል ነጺጋቶ ትርከባላ። ትራምፕ ሓድሽ ቅድመ ኩነት ዘቕረበ ኮይኑ ኣባል ናይቲ ኣብ ኢራን ተወቂዓ ዝተሓምሻሸት ነፋሪት ውግእ ኣሜሪካ ንምውፃእ ዝተኻየደ ስርሒት ብዓወት ምዝዛሙ ድሕሪ ምግላጽ እዩ ነዚ ሓቢሩ ዘሎ። ኣሜሪካን ኢራንን ነቲ ኣብ ደቡባዊ ምዕራብ ኢራን ዝወረድ ወተሃደር ኣሜሪካን መሓዝ ተቐዳዲመን እቲ ኣብራሪ F-15 ብዓርቢ ነፋሪቱ ምስተሃርመት ቁሩብ ጸኒሕዩ ከም ዝተረኸበ ይፍለጥ። ኢራን ነዚ ንልዕሊ ወርሒ ዝቕጽል ዘሎ መጥቃዕታት ኣሜሪካን እስራኤልን መሻርክታን ዝበለተን ሃገራት ወሽመጥ ዓረብ ብምጥቃዕ ምላሽ እንዳሃበት ቀጺላ ትርከባላ። ኢራን ኣብቲ 20 ሚእታዊት ነዳድን ጋዝን ዓለምና ዝሓልፈሉ ኣገዳሲ መስመር ማይ እውን ብዓብዪ ዕጹ ኣካይዳ ብሰንኩ ድማ ዓለም ለኻ ዋጋ ነዳዲ ሰማይ ዓሪጉን ዋጋታት ንብረትን ወሲኹ ከም ዘሎ ይግለጻሉ። እዚ ቅልውላው ትራምፕ ኣብ መጋቢት ኢራን ነቲ መጻብቦ ዳግማይ ክትከፍት ደጊሙ ገደብ ግዜ ከውፅእ ምኽንያት ዝኾነ ኮይኑ ብሰንበት እውን ቅድመ ኩነት ብምቕራብ ኣብ ትሩ ሶሻል መጠንቀቕታ ሂቡ ይርከባሎም። ትራምፕ ጸርፊ ኣብ ዝተሓወሶ መጠንቀቕትኡ ከም ዝበሎም ሰሉስ መዓልቲ ናይ መመንጨዊ ሓይሊ ኤሌክትሪክን ድልድላትን ክትከውን እያ ኩሉ ብሓደ ክፍጸም እዩ ኣብ ኢራን ቅድሚ ሕጂ ዘይተረኣየ ድማ ክኸውን ይክብል ድሕሪ ምሕንሓን ፋኪን ዝብል ቃል ብምጥቃም ኣቱም ዕቡዳት ደቂ ሓራም ነቲ መጻብቦ ክፈትዎም እንተዘይሎ ኣብ ሲኦል ክትነብሩ ኢኹም ምስጋና ንኣምላኽ ይኹን እንታይ ከም ዝስዕብ ክትርኢኹም ክብል የፈራሪሑ ዘሎ። ብድሕሪኡ ንፎክስ ኒውስ ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ ኣብ ስምምዕ ክብጻሕ ጽቡቕ ዕድል ከም ዘሎ ዋላ እኳ እንተገለጸ እንተኾነ ብቕልጡፍ እንተዘይተሳኺዑ ንኹሉ ብምዕናው ከምኡውን ነዳዲ ንምውሳድ ይሓስብ ከም ዘሎ ይገሊጹ። ጸኒሑ ድማ ን6 ሚያዝያ ኣቐሚጥዎ ዝነበረ ናይ መወዳእታ ግዜ ገደብ ኣናዊሕዎ እዩ። ትራምፕ መጻብ በሆርሙዝ ዳግማይ ንምኽፋት ዘቐምጦ ገደብ ግዜ ከናውሖን ከወንዝፍን ብዙሕ ግዜ ተራእዩ። ትራምፕ ብ21 መጋቢት ኣብ መጀመርታ መጻብ በሆርሙዝ ኣብ ውሽጢ 48 ሰዓታት ሙሉእ ብምሉእ ክፎት እንተዘይኮይኑ ንመመንጨዊ ሓይሊ ኤሌክትሪክ ኢራን ክድምስሶ ምዃኑ እውን ኣፈራሪሑ ነይሩ እዩ። ወሃቢ ቃል ቤት ጽሕፈት ፕሬዚዳንት ኢራን ማህዲ ታባታይ ብሰንኪ ኩናት ንዝወረዶ ዕንወት ንገለ ክፋል ንምቕሓስ እቲ መጻብቦ ክኸፍት ምዃኑ ዋላ እኳ ተዛረበ ኢራን በቲ መጻብቦ ንዝሓልፋ መራኽብ ክተኽፍል መደብ ከም ዘለዋ እውን ኣመላኺትሎም። እንተኾነ ነተን ምስ ኣሜሪካን እስራኤልን ርክብ ዘይብለን ሃገራት ዳ እምበር ንኹለን መራኽብ ከም ዘይኮነ እውን ኣነጺሩሎም። ጀነራል ዓሊ ዓብደላሂ ዓልባዲ ካብ ማእኸላይ ወታደራዊ እዚ ኢራን ምፍርራሕ ትራምፕ ሓልፋይ ዘይብሉ ርቡሽ ሚዛናዊ ዘይኮነ ዕሽነት ዝመልኦ ስጉምቲ ምዃኑ ብምግላጽ ንሶም ንመራሕቲ ኣሜሪካ ኣፋፊት ሲኦል ክረሓዊ ክብል ተሓኒሎም። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ፕሬዚዳንት ትራምፕ ንዘስምዖ ፍኸራ ኢራን ኣብ ዘውፅኣቶ መግለጺ ከም ዝፍለጠቶ ትራምፕ ሆርሙዝ ኣይክኽፈትን እቲ ምኽንያት እቲ መፍትሕ ጠፊኡ ክትብል ብላግፂ ዝተመልኦ መልሲ ሂባላ። ኣብ መዳይ ዲፕሎማሲ ዝካየድ ዘሎ ናይ ቃላት ኩናት ካብ ስነ ምግባር ወጻኢ ናብ ላግፂ ዘምረሐ ኮይኑ በዓል ስልጣናት ድሕንነት ኢራን ንናይ ዓለም መራኽብቲ ሓፋሻት ኣብ ዝሃብዎ ዕላዊ መግለጺ ንኣሜሪካን እስራኤልን ሃንደበታዊ ዘገርም ነገር ክነርአን ኢና ሰርፕራይዝ ኣዳሊና ኣለና ኢሎም ኣለዉ። ንፕሬዚዳንት ትራምፕ ክንብሎም ንደሊ እዚዩ ዝበለት ኢራን ክፈትዎ ንዝበሉ መጻብቦ ሆርሙዝ እንኸፍቶ ምንም ዓይነት ኣፍ ደገ የለን ናይ ሆርሙዝ መፍትሕ ጠፊኡ እዩ ደሊኹም እቲ መፍትሖ ኣምፅልና ኢሎም ኣለዉ።
نسخهم نايسيول أف دقة مستغفتو نحنا تميلنا أيكن عزبن زبالو إيرانويان لو موليتا أبزوت أو مجلسي كم زبالوهم أنت دا أخوينو نحنا تراي زي فلت سربرايز أدالين لكم علينا قبلو حبيرو مالهم فارسني وسابزوت أو مجلسي كم زبصبهم ناجزاز أمريكان إسرائيل عابين هند بتاون سربرايز علينا زبالو نإيران جنرالات أم مجلسيهم أمريكا بلعلي إيران أوريداتو زتبالة متكعتي زسحقي بالزبالو قاليت أموالهم إذ خمزيلون كلهم إسرائيل أبسبيلا ومسارة المعاتات إيران متكعت كم استفدت مزتجلت أخوينو بسبب مسألة إعطات بتروكيميكال دبدي بالام توسخت مسألة إعطات ساعات نمرام دما فقد أمريكا تسبب كم زنبرتون سبستان مكل خالتها قرقليت أمالهم إذا بزخون اللوان أمريكان إسرائيل بسبب أبدوا معراب إيران نزر كبهجروا معرف ونفرتي قاسم سليمان وناتكعنا لهم إيران بوجنا محزوت إسرائيل أمريكان زبلتن أوشمت عرب نزر كبهجرات درونات مسيلات متقاسقت إلى لام تمال سنبت أب إسرائيل كتم حيفا زركب منبره الصعب بالستيك مسائلات تهاريمو 4 سبات كم زقسلون تقاليت لهم سبب مز أبو ظبي إيران مسائل دحرمون شافا سكواجو تاتن مسألة يا بتروكيميكال أبورج زركب هاريمو بارع سلازت فترة نمتفو يقالو سو كم زلو قاليت أمالهم كويت متقعت درونات إيران مسألة تتندادن بتروكيميكالن أزي كم زهاسو قاليت ألام أب بحرين ولنا إندستري ندادن تكالات علما كم تجبري تقاليت زلهم إذا غمزيلون ده لونا بريزيدنت دونالد ترامب كبرتي فخراتات بدرجة عالم ترح زي كونس أبناء جزائر وهاجر أمريكا وشتون ناي بوليتيكا كبير هو بلا فتيرو تبايل لهم حاجة ناي أمريكا بيت مخر وكلت حزب أبال زخونهم أتهاجر أب إيران توسدو زلا وتادر أو سقمتي أمريكا وين دحننتهم نخيحلهم يجبر كم زلوا بعتوا بأتنك أمريكا بالهم باركس كبرات تعذبتي نابتنا موداتا زينا مسن سجر أول كايت وتادرات إرترا ينكسر صلوا زبل حبريتام نايتبيا غازيتا زخونا ريبورتر أبنا إنجليزية حتامو حيزوتي يركبالهم التغازيتا أب تخباب زكير زبولونا يجبن تكباراتون أب ريبورتو أسفيرولهم ريبورتر أب تبتابو أولا سراويت إرترا بستفلا لي مخناتات أب تخباب كم زركو يلعل بخميزة أمسل مخنات زبل جناي تقسن زغوينو كرم حد ورحون وتيو أبزنا برت أبتاب وتادرات إرترا ناي سراويت مكالا خلي إثيوبيا فور متقدينهم أب كباول كايتين كسغاسلو زبل حبريتام كنافس متصنحوني ذكرم أمباركس كبرات تعذبتي نزوان زدلني حبريتا نزمسر نيرو بغالي زيناس كعن الراقب سلام